مغامرة خاي. عرفتي ديك المرة كيفاش تسربوا ديك الاوديوات؟ وراتي السبب نهار اللي جابكم هذاك الصديق ديالكم هذاك السعودي الذهب، وما عطتني تا واحد 4 كيلو، قالوا لي جابوا لك 7 كيلو. تما وانا نخرج ليلك نيشان ها باش دايرة في عزيوزه علاش قاده وصافي، باش المرة الجاية ما يبقى تخبي عليا حتى شي حاجة. اللي جاتك تقسمها معايا، انت عارفاني انا علاش قاده. ايوا تا انتينا ماشي مشكل، المصارم في الكرش وكيتبدلوا هانيه، هادشي ما بقاش كيأثر فيا نهائيا. كان شحال هادشي كيبكيني وكيبقى فيا الحال، ولكن دابا لا والو. mais شفت انا هاد الشوهه وهاد الفضايح هما اللي كيطلعوا المشاهدة، عجبني الحال. ماذا بيا نعمر ال AdSense ديالي دخلني شي خلصة مقامحه. والله الا عندك الحق امراض خاي، والله الا عرفتي انا نهار اللي كنت كندير الفيديو ديال التبطبيط، النهار المخير كان يطلع لي 10 K، ونهار اللي خرجت اضربت في راضية وفي محمد وتريت فيهم، والله الا الفيديو كيوصل لي 120 K. عرفتي راه قريبا نقرب لكم. ايوا تا انتي الفلوس هما اللي كيهضروا، فلوس الحمد لله كيديروا الطريق في البحر. قال هضر فيا وقايلو يهضروا من بعد، هما يهضروا. انا ما كيهمنيش الفلوس دايزن وال AdSense مفارقع. شوف دابا مساكن هادوك اللي كيقيلوا خدامين في الشركة اللي في ال câblage كيقيلوا واقفين، واللي في الشركة ديال الخياطة كيقيلوا جالسين على الماكينة مساكن قاعهم طاب. وانا جالسة في الدار كنصبح ناعسه مع راسي، وفي الصباح كنوض نجمع ديك الروينه وبشويه عليا، كندير المتتبعين ديك الفيديو كندور في الدار وهي الفلوس داخله. والطبيب عيا ما يقرا، والمهندس وانا كنشد كثر منه. عرفتي الدكتور راه طاحوا له سنانو في القراية والمهندسين وكل شيء، والمنظر اللي كندخل انا ما كيدخلهاش هو. وقيري وضرب تماره وتفيق بكري وانا باخر مع راسي والخرصه طالعه. الطوموبيل اللي عندي والله ما يكسابه. والله مرات خايله عندك الحق، والله التبطبيط ما بقى فيه والو، المشاهدة مبقاتش كطلع فيه، الناس صافي طلع لها التبطبيط كلشي ما كايناش. شرشم فيا نشرشم فيك، اجي الله يجعلنا ما نفضحوا بعضنا كاملين، ما نخليوش حتى شي واحد مستور. ايوا انا هذا هو السبب اللي خلاني نجبد لك باباك ديك المرة، ونجبد لك خاك، وجبدت الخيانة اللي كانوا بيناتهم، حتى انت عصبتيني بزاف. ايوا الله يسامح المسامح كريم، مسامح كريم. المتتبع هو الله يهده، عزيز عليه غير المشاكل. على داكشي حنا باش درنا قناة المشاكل وقناة واحدة اخرى كنبارطاجيو فيها حياتنا، قال نبقاو حنايا كنقولوا الحقيقة. ما بقى يهمني لا والدين لا تصيله لا فاصيله، كيهمني غير الفلوس. ودابا انا ما مسالياش انا يعني نهائيا. دابا انا كنوجد الجنس، الحفلة ديال الجنس الجاني عاوتاني باش نطلع شي فيديو، نطلع الفيديو شي طلعه صاروخيه. داكشي اللي تبعناه مي كانت باقا راضية معانا وكانت كتطلع لنا المشاهدة، هذيك الخطة هي اللي غادي نمشيو بها. فهمتي؟ ديك الخطة اللي درنا الراضيه جنس الجنين، وغادي نتبعوا الخطة كاملة عاوتاني. الخطة اللي درنا معاها غادي نتبعوها باش القناة تفرقع بالمشاهدة ونطلعوا الفلوس وقايلو يهضروا. شتينا غاديها في الهضرة ديالهم، والله ما كتحرك فيا حتى شعره. ايوا المهم انا نقول لك انا رد بالك وصافي. انت عارفاني انا واخا تجمعوا الاشراط ديال المغرب كاملين ما يقدوش عليا، انا والله لا نبقى نضرب غير من تحت لتحت. والاوديوات اللي عندكم كلهم عندي، احضي راسك مني. كل مرة غنصرف audio، كل مرة غنصرف audio مرات خاي. ولكن دابا لا، نتوما معايا مزيانين. وعاوتاني حتى القنوات المنتقده دايرهم في يدي، مرة ما كيكون فيا ما نبطبط كنخرج عاوتاني ندير فيديو ديال الشكر، كنشكر في خاي فلان واختي فرتلانه وخاي فرتلان، فهمتي؟ هما كيعجبوهم الحال وكنبارطاجيهم في المنتدى، وما كاين غير كيشكروني والمشاهدة طالعه. والله هذا العام تنديرو لاباس صافي مرض خاي. اي والله يسر الامور، حنا كنبغيو الخير لكلشي، الله يسهل على كل واحد. بغيناهم غيبعدوا من خالتي مسكينه مريضه، وعمي راه عرفتي النظر طاحلو ما بقاش كيشوف مزيان، وهذا الشيء كامل سببه غير الادسنس. ولكن ان شاء الله بلا نشريو له شي نضاضر د القاع الكاس وغيبقى يشوف مزيان. ايوا بابا الحبيب ديالي الله يخليه لي، ويما الحبيبة الله يخليها لي، الله لا يخطيهم عليا الحبايب ديالي. انا ديما من نبقى ما نكذبش عليك، ديما فيما طيح لي المشاهدة نخرج يما ولا بابا يبكي، والله ما هم الا الحبايب الا لا يطلعوا لي الفيديو طلعه صاروخيه. والله الفيديو مي كنحطو لا يطلع في الدقيقة الاولى، كل شيء لا يبغي يعرف. ومن نهار اللي كنهضر على خالي يزيد ناري والناس عرفتي سخطن على خالي يزيد، عرفتي الفيديو لا يطلع طيارة. ايوا بصحتك وراحتك، الله يعاونك، الله يسهل عليك، تستاهل كل خير. ايوا العقبة ان شاء الله نتلقاو في الحفلة ديال جنس الجنين ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيه؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة. رجعت معكم فيديو خفيف وظريف غادي نهضروا فيه على عزيوزه ومرت خوها. واش لاحظتوا النفاق اللي بيناتهم؟ النفاق قالت لك حنا كنخويو قلبنا عليكم، سمحوا لنا خوينا قلبنا. كتنافقوا بعضكم وتجلسوا تشيب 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 يا البواسه، عارفه فين كاينه مصلحتك، ومصلحتك كاينه غير في القناة. يا ناري يا ناري يا خوتي العزاز، وما بقات كرامة، ما بقى انسان عنده النفس، هو النفس ديال الكلاب ماشي فيهم. قالت لك هي ما بقاش كيهمها داكشي. زوجة بابا علي نسميها وسيلة، لاله وسيلة ما بقاش كيهمها الناس يهضروا فيها ولا يقولوا فيها حتى العيد غدا. المهم هي عندها هي القناة ما تطيحش، هذا هو الاهم عندها، والباقي ما كيهمش. قيلوا تهضروا، يعني واخا تهضروا. كانت في الاول كتبكي وكيبقى فيها الحال، ودابا كتفرح، والفرحه الكبيرة هي الجنس دابا الجنين اللي جايها في الطريق، الله يكمل عليها بخير. سمعتوني يا خوتي العزاز؟ لان نتوما واخا تعيا تهضروا، بالنسبة ليها هي ما كتهمش الهضرة ديالكم، واخا تنتقدوها واخا تقولوا فيها حتى العيد غدا، واخا تعايروها وتعايروها وتحطوا الاوديوات ديال الوالدين ديالها وديال الاخ ديالها والخيانة وكل شيء، ما كتهماش. الاهم عندها هو ال salaire يدخل في الاخر ديال الشهر، فهمتي؟ في الاخر ديال الشهر دخل شي salaire مقمح والسيدة تفحوا عليكم، هذا هو الهدف ديالها. سمعتوني؟ هذا هو الهدف ديال اخوتي العزاز. ونتمنى كل شيء يعيق ويفيق ويعرف بان هاد الناس كيستحمروكم فقط وكيطلعوا لكم القناة، لا اقل ولا اكثر. من غير هادشي ما كاينش. وهادوك الناس ظالمين وظالمين وغادي يبقاو في عيني انا ظالمين الى الابد، وما عمرهم غادي يحلاو ليا، عمرهم ما غادي يحلاو ليا، لان الانسان الظالم ما كيبغيه لا الله ولا العبد. لان واخا الانسان يرزق الله، شوف حنا عارفين الارزاق عند الله متفاوتة، ولكن ما يظلمش خوه المسلم، ما يبغيش يدخل خوه المسلم للحبس ظلما وعدوانا. هذا هو اللي كاين. غادي نرجع معكم من بعد فيديو جديد وموضوع جديد. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو ونكون خفيفة وظريفه على قلوبكم، وما تنسونيش من les likes وال partage مع الاهل والاحباب باش دائما يوصلكم الجديد. الى فيديو قادم ان شاء الله.